عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرة نور؟ الحمد لله، انت كي داير؟ اش كتعاود؟ اللهم لك الحمد. كي غادا مع الوقت؟ كلشي بخير. تبحرتي شويه؟ كي غادا مع الدخول المدرسي؟ لا، هنا ما كاينش البحر، ما تبحرتش، ما فين انت؟ علاش، في مراكش؟ لا، في سويسرا ما كاينش البحر. اويلي، سويسرا فيهاش البحر؟ البلاصة اللي فيها فيهاش بحر. شحال تبحرت انا في سويسرا، تا تقشرت من ظهري وجيت. يا قلت، راه قلتها لي، كنت قلت لي راه كنت في جنيف. لا، انت غير مدينة اخرى. جنيف كان فيها واحد البحر وقريب وحده لوطيلات الله بحال تطوان مارتيل، كتعوم وكتجونغلي وال vue وراك لوطيلات وراك داكشي بيض. ماشي البحر هذاك غادي يكون غير اش كيقولوا ليه؟ منتجع سياحي. لا، فلوس. يكون بونتا كانتا. عرفت، يكون كيوسك بحال piscine وفي شامبوان، عرفت، ها هو صاحبو بحر انا. لا، ماشي هذاك ولكن. ايوا انت كي دايرة؟ الحمد لله، جاني الجوع وكنت كناكل. والو، باقا ما تجيش المغرب؟ جاك الجوع؟ غادي نجي الصيف ان شاء الله. 10 سنين ما جيتيش وتجي في هذا الصيف؟ يا ربي نجي هاد الصيف باش نشوف جده. شوف، غادي نمشي على جده وصافي، حيت اصلا مبقيتش كنعقل عليها. هو المهم انا من جده وجده، الا بغيتي تجي راه غتجي هاد الصيف، جي منا نيت نتشافو، شحال هادي ما تشافناش، 10 سنين ما جيتي للمغرب. وانت في منين في المغرب؟ انا في مونبولي، mais عندي انا، شوفي، انا شركة قطر الطيران، ها هي راه داير لها اشارة الشعب. انا عندي مدى الحياة نبقى نمشي لاي دولة بغيت نمشي لها، كل ساعة نسافر فابور، عندي carte VIP انايا ذهبية في ربحتها، عطاوها لي كي فيما اي دولة بغيت نمشي لها نمشي لها فابور ولا escale و VIP والمحتوى الاول، الكوكبه الاولى، نبرك حتى البيران. كتهضر على ال passeport الياباني؟ لا، انا الحصانة اللي عاطيني في ال passeport، في الفيزا ديالي. انا هادشي ما كاينش. دابا مثلا انت الا بغيتي تمشي للمغرب شحال تخلصي الطياره؟ ما عرفت، ça dépend ديمتا. نديرو 1000 درهم، انا فابور. الا بغيتي تمشي مثلا لتايلاند خاصك مليون، انا فابور. دايرين معايا، انا عندي بطاقة فيها جوج. ما كاينش. صفراء ذهبيه، فابور حياتي كامل. يمكن إيه كدير لهم لي شهر يمكن. لا، غير هما حبوني الفضائيين وعطاوها ليا حيت انا قلبي بيض. إيه، علاش كتضحك عليا؟ في الزايدة، شحال في عمرك؟ 20. انت 28 قلت لي ياك؟ انا كنعقل. ماشي لي عندك 18، عندك تصيفطينا في menottes بوحدنا. لا لا، انا 20. في الهند اش شفت؟ 18. بان لي الحدبات باقي ما خارجينش، ماشي ديال 20، باقا صغيرة ديال الدراري اللي باقا صغيرة، تكون مصيفطه ليا المخابرات ولا شي حاجة ديال الجزائر باش يدخلوني بتهمه الاغتصاب كما داروا مايكل جاكسون ميريكان. خاصكم نتوما حلوا معايا عقلكم، قول لي الدريه قصيرة بويدراسه داخلين، الدريه باقا ما ناضجاش. ناري، شكون باقي فايق؟ السلام عليكم سي سراج الدين، سي عصام الدين، كي داير؟ ياس وهاني. لقيتيني غنمشي وقلت نجي نسلم عليك ضروري اخويا عصام. والله يكرمك، الله يكبر بيك، وشكرا لك اخويا الياس، والله يعطيك الخير. وزعمتيني على هذا ال live هذا، كاع ما كنت كنطلقهم. انا اسمح لي على دوك الفيديوهات اللي كانوا كيديروا دوك خوتنا فوتوشوب، انا كنت كنسحبهم حقيقيين، هي فاش انا كنت جاوبتك. داكشي علاش عاودت نقول لك راه قبيلة نسيت، راه هذوك الفيديوهات راه ماشي، الله يهدي دوك الناس كيهزوا دوك الفيديو ديالي وكي يقلبوا الصوت وعلى. وما فراسكش اخويا الياس، راه مشاو خطبوا لي بسميتي، دخلوا عند واحد الوحدة وداروا شكون؟ الحساب، داروا الحساب بالسميه ديالي، وقالوا لي راه زعما بحال انا كندوي، خطبوا لي وما خلا، عادوا كيعايروا في الناس بالسميه ديالي وعادوا كي وانت كاع ما انت اللي كندوي، انت كاع ما انت اللي كدوي، انت كندريك كاع ما انت اللي لا، كدوي. هذاك الشيء بالذكاء هو اللي الاصطناعي. كيدوي. دخل للصفحه عندي وشوف. آه، وانا راه ما يلا خرجت تالف. انا عاد بان لي حتى كتقول لي نشدو نزلقو فيه، حاشاك، المهم حاشاك. انا هادشي اللي تلفني. اما دابا راه ما كاين حتى حاجه، ومني عرفتو ذكاء اصطناعي او غباء اصطناعي، حيت هذاك غباء. الا كنتي غير عندك حاجة كتستعمل سيف ذو حدين، يا كتستعمل هنا زوينة يا هنا خايبه. الانترنت استعملتوه انتوما خايبه، ما خليتوش ذكاء اصطناعي، رجعتوه غباء اصطناعي. وكنت نتمنى هذه تدوز في البرلمان مع عاد السي وهبي وتدوز في البرلمان. قولها، وجه شي رسالة للسي وهبي اخويا عيسى. وكنتمناو ان يوقفوا من هذا الشيء، لان راه هذا الشيء ولا وشو سبحان الله، باش يستغلوا داك الشيء فعل الخير هما كيديروا، باش يديروا داك الشيء يجيب لهم يا فيل يا فيل. تداروا لي فيله، حتى هاد الهدايا راه كاع ما كانوا كيجيوني كاع. فيل صغير، دابا بجهد الله غيجيك السبع. فيل صغير عاوتاني كيقلب الله على يعطيك الكل. الخير، الله يحفظك. ماشي على الناس اللي كيصيفطوا لك، ماشي على الناس اللي كيصيفطوا لك. الله يحفظك تا خويا صيفطوا إلياس. لي شي سبع ما بقاش غيبان في الصوره، مع السبع كبير، لا دار السبع في الصورة ما بقاش غيبان عصام. صيفطوا لي شي سبع، صيفطوا لي سبع، الله يحفظكم الدراري. كون انا كانت عندي البارح مليون كاملة حولتها recharge وصيفطت للناس. صيفطوا شي واحد، صيفط لي سبع، الله الله يحفظك. يعطيك الخير، الله يحفظك. والله الا خويا الياس الا شوف عصام. نعم. عصام، لا جاك سبع دير لي هكا، دير لي هكا. لا جاك سبع دير لي هكا، صافي سير. راه جاوك طيارات، جاوك طيارات. ديال ما بان أوكرانيا. والو. هيا كتبان هذيك. والله يحفظك اخويا الياس وشكرا لك بزاف. وقال لي، وقال جاولي. والله يا الله يكرمك. شرف لي اني قبلك. واخويا يا الله، الله الياس. يحفظك، شكرا. خويا الياس، حبيت نسولك على واحد القضيه. عينيك خرجوا بالخضوريه. والياس، الياس. انا معاك. على حساب انا معاك. هذاك الربح ديالي من الصفحه، الا كان شي واحد كيفهم في هذا الشيء، فاش كنحط شي فيديو تصور ان الفيديو كيوصل ليا كيفوت 200,000 واحد، كنضرب ليا مع 8 المليون. ملي جيت نسوف لقيت فيه 93 دولار. واحد ثاني عام داروا 93 دولار هي شحال بالعربيه؟ 93 دولار انا ما كنفهمش في هادشي. وقيلا ما كاملاش 20,000، ولكن راه 9 المليون. ماشي شي بعيد، 9 المليون اللي نصب عليك فيها. ولا المشاهدة وكان واحد نصب عليا في كازا، دا لي 40,000. واذا انت اخويا مني ولا كي والو، ولكن مني ولاو جوج ناصبين لك، انت راه وليتي وقيلا اخويا مجمر، غيبداو ينصبوا لك الطواجن. واش اللي جاي ينصب عليك راه حشومه، تخلي شي واحد ينصب عليك كما كان نوعه. وراك كنت شوف راه قولبني واحد التقوليبه وانا ثقت فيه وكنثيقوا في الناس. شوف المهم دابا غنخليك تمشي ترتاح، حيت باغيت انا نوض نصلي الفجر وانت خاصك تنوض تصلي الفجر. يلا. غتوصلك واحد 2000 درهم. شوف غتوصلك 2000 درهم في السياج دابا. الله يعطيك الخير، الله يحفظك. عندك السياج، عندك السياج؟ كاين. يلا شوف صيفط لي السياج في الانستغرام، غتوصلك واحد 2000 درهم، فرح بها الوليدات والمدام. سير الله يسر لك عصام، اللي داك الراس نبوسو. الله يعطيك الخير، الله يحفظك، الله لا يحاشمنا، وشكرا لك بزاف. دابا انا ما باغي والو، راه لي هذاك الراس نبوسو. ولا حشومه. شوف، احنا نسالوك عن الله الدعاء. يرحم الوالدين. لا بالعار. الله يحفظك. ارى لي الله يعطيك ارى الصحة. لي، لا راه انا اللي كنسالك الدعاء للمساجين اللي في سيدي موسى، الله يطلق سراحهم ناعسين دابا، الله نور الاناره طايحة، والله يكون معاهم ودايزه الله بجد. يعافيك. الله لي ذاك الراس الله نبوسو، يعطيك خلينا نهبط الصحة. نصيفط لك الله 2000 درهم. ارى الله لي ذاك يشوف. الراس نبوسو، خلينا نهبط نصيفط لك شوف، 2000 درهم. لا شوف. سير الله يحفظك. الله يعطيك شوف، الصحة. صيفط الله لي يحفظك. الريف يا دابا دابا دابا. ان شاء الله. الله يحفظك اخويا الياس، الله يكرمك، الله يعطيك الخير. شي خمسة كارمين بشي هراوات. تدقق اصاحبي، دقق الدعوات. تا بنادم راه كيصيفط بحال الوالدة كانت كتقول لي سير الله ينقي طريقك من الشوك، والله يجيب لك شي خبيزه اللي تكون ما شايفها معجونه، ما شايفها ملي كانت كطيب، والله ينعسك والناس حاضياك. تطرات تشديت الكور والحبس ما فيهش الشوك، تقدر تدور حفيان. الخبز اللي كيجي ما كنشوفوش معجون، ما كنشوفوش ملي كيطيب. وقالت لي الاخرى ديال الناس والناس حاضين، كان ناعس وموظفه حاضين الحبس. دقوا الدعوات يا عباد الله، دقوا الدعوات. جيتي يا ريت اخويا حتى 3 الصباح. بلاتي ناري شكون، ناري شكون، ناري الشاب خالد. الشاب خالد كون ما كنت شد في الحبس، كون ما هربش لباري. ناري شكون، ناري شكون. كمال هبالينا كملت غيطلع شكله يميل ولا ايه؟ الدراري صافي حيدو، يلا خاص حيد باش تمشي تصيفط للسيد فلوسو، باش نمشي نشوف شكون هادي بانت ليا من بانت ليا من هاكادي عندي واحد الصدر كبير ولكن كتصور قحبه. لا صافي حيد تيك توك حتى شوية ونرجعوا ليه. حيد.